ليه دماغنا بتفتكر الكوابيس أكتر من الأحلام؟ ليه الكابوس بيعيش والحلم الحلو بيتبخر؟ عمرك صحيت من حلم حلو ولقيته اتبخر في دقايق، كنت فاكر تفاصيله وبعدين فجأة أنت مش فاكر أي حاجة، لكن لو صحيت من كابوس بتلاقيه ثابت، الصوت والمشهد والرعب والإحساس كل حاجة كأنها حصلت جواك بجد، وتفضل طول اليوم قاعد تفكر ومش قادر تنسى الكابوس. السؤال هنا، ليه بقى دماغنا بتفتكر الكوابيس أكتر من الأحلام الحلوة؟ ليه الألم بيثبت والراحة هي اللي بتطير؟ خلينا نفهم، لأن ده مش صدفة، ده تصميم عصبي. أول حاجة لازم تعرفها، المخ ما تصممش علشان يخليك مبسوط أساسا. المخ ربنا عز وجل صممه علشان يخليك تعيش وينجيك من صعوبات الحياة، وده معناه إن دماغك عندها انحياز خطير اسمه نيجاتيفيتي بايز، أو انحياز المخ للسلبي. المخ بيدي اهتمام أكبر لأي حاجة فيها خطر، لأن تجاهل الخطر مكلف جدا. زمان الغلطة كانت ممكن تموتك، فالمخ بيفضل يثبت أي تجربة أكتر من أي تجربة مريحة. وده بالظبط بقى اللي بيحصل مع الكوابيس. الكابوس إنذار، حتى لو الحلم مش حقيقي، المخ بيتعامل مع الإحساس كأنه حقيقي. المسؤول الأول عن الجزء ده في التفكير هو الأميجدلا، أو مركز الإنذار. والأميجدلا بتشتغل في الكوابيس بالذات، بتزود الإحساس وبتعلي التوتر وبترفع انتباه المخ، فالحلم بيتحفز. في سبب تاني مهم جدا، الذاكرة بتتحفز أكتر لما المشاعر تعلى. يعني أي حدث فيه خوف، صدمة، توتر، تهديد بيتسجل أقوى، وده لأن المخ بيستعمل هرمونات زي الأدرينالين والكوليسترول. مع الخوف ده بيخلي الذاكرة تبان كأنها HD، عشان كده كابوس واحد ممكن يفضل معاك سنين. طيب ليه الأحلام الحلوة بقى بتتنسى بسرعة؟ لأن أغلب الأحلام الحلوة مش بتشغل نظام الإنذار، يعني المشاعر بتكون هادية ومفيش توتر ومفيش خطر، فالمخ بيقول تمام ده مش مهم، ويتعامل معاها كفيلم لطيف. مفيش داعي إن هو أصلا يخزنه في ذاكرتك، خصوصا إن ذاكرة الأحلام أصلا ضعيفة، لأن في مرحلة الأحلام الريم المخ بيقلل نشاط مراكز التخزين مباشرة، زي ما يكون بيحلم بس ما بيوثقش اللي هو بيشوفه. في حاجة تالتة، إحنا عادة بنصحى من الكابوس في قمة الانفعال، فالمشهد يلحق يطبع في الذاكرة، إنما الحلم الحلو غالبا أنت بتكمل نومك، فالمعلومة بتروح في الموجة اللي بعدها وتدوب. الأغرب، الكوابيس ساعات بتكون تدريب، المخ بيفضل يجرب سيناريوهات تهديد عشان لو حصل خطر حقيقي تبقى انت مستعد. نظريه اسمها Threat Simulation Theory، محاكاه الخطر. يعني الكابوس مش دايما عدوك، هو ممكن يكون بروفا قاسيه لنجاتك انت. السؤال بقى الاخير اللي يفضل معاك، هل احنا بنفتكر الكوابيس لانها اقوى، ولا لان المخ شايف ان الخوف معلومه اهم من الفرح؟ لو عجبتك الحلقه ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب للقناه، ونشوفك الحلقه الجايه.